أصدقائي في الجزء الثاني من فيديو تعلم حياكة الدب. في هذا الجزء سوف نتعلم طريقة حياكة الأذنين والأيدي. أولا سوف نبدأ بالأذنين. هذا هو باترون الأذنين، مؤلف من 20 سطر، يبدأ ب10 غرز وينتهي ب10 غرز. نبدأ الآن التطبيق العملي. أولا ننشئ 10 غرز باللون الفاتح. الآن نبدأ بالسطر الأول، سطر غرز أمام، ونعود أيضا بالسطر الثاني وهو سطر غرز خلف. الآن السطر الثالث يكون كالتالي: نبدأ بغرزة أمام ومن ثم إضافة غرزة هنا بين الغرزتين بهذا الشكل. نكمل غرزة أمام، أيضا إضافة غرزة. ينتهي السطر لدينا ب19 غرزة. انهينا الآن 7 أسطر باللون الفاتح. نبدأ باللون الغامق ونكمل 11 سطر أمام. وصلنا الآن إلى السطر ال19. نبدأ باختصار كل غرزتين في غرزة واحدة ليبقى لدينا 10 غرز. الآن السطر ال20 وهو سطر غرز خلف. السطر ال21 وهو السطر الأخير، نغلق فيه الغرز ونبدأ بالخياطة. هذا هو الشكل النهائي للأذنين. ننتقل الآن إلى حياكة الأيدي. لدينا هنا باترون اليد. يبدأ الباترون ب10 غرز من الأسفل وينتهي ب16 غرزة في الأعلى، بالإضافة إلى 31 سطر.
هذا هو النموذج النهائي لليد. نبدأ الآن بإنشاء 10 غرز. نقسم الغرز الآن إلى 3 إبر، في كل إبرة 3 غرز، يبقى في الإبرة الثالثة 4 غرز. نبدأ الآن بالحياكة بشكل دائري. هنا طرف الخيط يدل على بداية السطر. ننتقل الآن إلى السطر الثاني، سوف يكون تقسيمه كالتالي: غرزة عادية، ومن ثم غرزة مضافة بهذا الشكل. ينتهي السطر ب20 غرزة. نكمل الآن حياكة 16 سطر. وصلنا الآن إلى السطر ال17. كما تلاحظون هنا الخيط في الأسفل يشير إلى بداية السطر. نبدأ باختصار غرزتين في غرزة واحدة، ومن ثم حياكة غرزتين أمام، أيضا اختصار غرزتين في غرزة واحدة، ونكمل باقي السطر. ينتهي لدينا السطر ب18 غرزة. نكمل الآن حياكة 10 أسطر أمام. الآن في السطر ال28 أيضا اختصار غرزتين في غرزة واحدة، ومن ثم غرزتين أمام، أيضا اختصار ثاني غرزتين في غرزة واحدة،
ونكمل باقي السطر ليبقى لدينا 16 غرزة. نكمل الآن حياكة 12 سطر. هذا هو الشكل النهائي لليدين. هنا بعد أن انتهينا من الحشو نقوم بسحب الخيط ونغلق الفتحة بهذا الشكل. أيضا من الجهة الثانية نغلق الفتحة باستخدام إبرة الخياطة.